ابو خالد اسد دولة الامارات وحفيد اسود ولي العهد قايد جيشنا الاثار دقانه ولي العهد ابو خالد وله منا ولا وعود نود اللي يوديه ونعادي كل عدوانه سند حكام دولتنا بوقفاته وهو مسنود بمجد خص الله فيه دون الناس سبحانه نظيف من العتب قلبه لعز بلادنا مرفوض معه عقل حكيم وراح تنب الخير مليانة حجاج ينفرد رحمة لكن لا ضاق سم كبود وعون السجين لا شكا من ظلم سجانة وحن والله لبو خالد فدا يوم المناية ترود نراودها على انفسنا إذا أشر لنا ابنانا